عندي سؤال عنده جمعة يدور في مخي، est-ce que انا كهو نكره صوتي كي نسمعه في ال recordings ولا نسمعه في فيديوهات، والا الناس الكل كيف كيف؟ يعني المشكلة فيا انا نمشي نصلحها والا المشكلة international؟ et ben اكتشفت الي المشكلة international، مش مربوطة بيا انا كهو. en fait الانسان كي يتكلم يسمع deux versions من صوته. ال version الاولانية هي اللي تمشي مع الهواء، اللي يسمعها المستمع ولا تسمعوها انتوما، وال version الثانية هي version داخلية في وسط البدن، هما ذبذبات داخلية تتعدى في وسط البدن، والصوت الداخلي هو اللي يخليك تسمع صوتك ياسر سموث وياسر محلاه. كي انا توا قاعدة نحكي، قاعدة نسمع في ال deux versions مع بعضهم، mais par contre كي تسمع الصوت المسجل انت قاعد تسمع كان في version واحده، واللي هي ال version اللي تمشي مع الهواء، ماكش قاعد تسمع في ال version الدخلانيه كي انت تتكلم تسمعها. هذيك علاش تحس صوتك bizarre. تقريبا نفس حكاية كي تشوف وجهك في ال back camera تشوفه bizarre، نفس الحكاية انت ماكش مستانس تسمع صوتك مسجل، donc باش تحسه bizarre. That's it. Donc كانك عامل دراما على صوتك كيفي، stop it، no need.